صباح خير الناس الكل. كالعادة في النهارات نتاع الكونفينمون توتال الكل نلقاو بعضنا كل صباح من 10 ل 11. دونك جو مو كونيكت الوغ اليوم يظهرلي ونستناكم تخلطوا عليا باش نبداو السيونس نتاع اليوم. جو فو دي ا توت الوغ لو طون اللي انا بدي نكمل نحط الميزون بلاس نتاعي. صباح خير اللي مازال خلطت علينا. دونك نخلي شويه وقت للجماعه يجيو ونبداو السيونس كيما قلت لكم جوست لو طون دو لا ميز ان بلاس و لو طون كي دونك كو لي جون نو ريجوان اللي مستانسين بيهم كل يوم. نقعد ديما كل صباح نستنى فيكم وزادا جيسبر اللي فما عباد قاعدين يكتشفوا في لي لايف هذوما ويمكن سا لي انتريس et donc ça peut donc les intéresser باش يخلطوا علينا حتى كان en cours de route mais c'est toujours un plaisir d'accueillir de nouvelles personnes en fait. Voilà. Donc juste نحط les alors donc ça y est, c'est bon, ça commence à bouger. Enfin, je comprends dire Talina. Bonjour Emna. En fait, je suis en train d'essayer de partager mon live, c'est pour ça que je prends un peu de temps. J'ai pas pensé قبل الحق, donc je vais essayer de le partager peut-être dans certains groupes. Voilà. Donc اليوم كيما قلت لكم ناخذ je recueille les remarques نتاعكم que ce soit durant les lives ou الا durant les à travers les commentaires نتاعكم à travers les messages اللي تبعتوهم لي en privé ونحاول جو تريت قد ما نقدر les donc les thématiques اللي تقترحوهم عليا. واليوم اخترت نحكي لكم على الconfiance en soi على خاطر c'est un thème qui m'a été proposé plusieurs fois ودونك الحق قلت peut-être c'est le moment حتى في الشمينمون معناتها اللي نعملوا فيه ملي بدينا لي لايف في اول الكونفينمون. البارح خلطنا على مش خلطنا حكينا على les émotions كيفاش on peut vraiment avec de l'exercice, avec du recul, avec cette prise de conscience أننا نجمو بالحق نطوروا في علاقتنا مع رواحنا ومع الآخرين ونحسنوا في الكوتيديان تاعنا يعني باش حياتنا تكون مرتاحة باش نجمو نتصرفوا بطريقة aligné كما قلنا لي فالور نتاعنا ولي بوزوان نتاعنا en toutes circonstances وزادا باش نكونوا بلوز او موان راضيين على رواحنا. لكن من بيسكو احنا اون با دون لا بيرفكسيون لازم باش يجيونا دي مومون اللي باش نغلطوا فيهم. ميرسي بوكو نصر الدين. وهذا لازم نكونوا متسامحين فيه مع رواحنا خاطر سي ان انغاجمون ناخذوه مع رواحنا, سي ان ابرونتيساج نوفو. Et donc, qui m'a نعطيكم certains exemples.
اللي فوالا معناتها احنا ما نتولدوش نعرفوا الحاجات ديما احنا نتعلموا et c'est pour ça que c'est important d'être indulgent مع رواحنا. Donc la thématique نتاع الconfiance en soi comme elle est récurrente, je vous invite كيفاش يقولوا هما لطفا لا امرا انكم vous partagez ce live حتى كان توا كان تنجموا pour que le maximum de personnes puissent accéder à la vidéo باش يشوفوها خاطر برشا عباد يطلبوها التيماتيك هذيا. Donc il est quand vous désirez le faire, vous le faites si c'est aligné avec ce que vous êtes, sinon vous le faites pas et c'est ok pour tout le monde. Mais قبل ما نبدا نحكي على التيماتيك كالعادة يعطيكم الصحة كل مرة حتى أنا نقرأ في دروسي je structure mes idées et ça me fait moi aussi beaucoup de matière à explorer. حبيت نرجع على ان كومنتير البارح اليوم الصباح لقيته ومشكور على الاخر سيد اللي حطوا لو كومنتير بكل عفويه وبكل اناقه معناتها il a été très correct. قال لي بربي استاذه انت الكلام اللي تقول فيه طبق فيها على روحك et je lui dis merci pour cette question و c'est légitime انه واحد il se pose cette question là خاطر دوكو بين نهار وليل فما وجه جديد خرج قال انا كوتش و اجا نقول لكم على الحاجات اللي نجموا يردوكم مرتاحين اكثر في حياتكم. Donc merci d'avoir posé la question et je vais répondre. مشكل اللي كنتي خاطر السؤال هذايا ينجم يراود افكار برشا عباد. باهي دونك من غير ذكر اسماء معناتها سيد اللي يسالني نقول له ça fait 6 ans que مش 6 ans ملي دخلت concrètement للدومين نتاع الديفلوبمون بيرسونيل avec les formations ومن بعد l'accompagnement. ودخلت للدومين هذايا من الاول باش نداوي روحي معناتها avec le principe نتاع je suis malade et je me soigne. وقلت je ne voyais pas la nécessité d'aller voir un spécialiste. قلت أنا طبيبة روحي donc نمشي je suis très curieuse de nature donc مشيت عملت des formations et j'ai commencé justement à appliquer الحاجات اللي تعلمتهم واللي أنا قاعدة نبارطاجي فيهم معاكم et c'était pas facile du tout على خاطر وقت اللي واحد يعرف اللي هو عنده des outils ويقرأ فيهم وسيرتيفيي في دي تكنيك وقرا ندرا قداش من نهار ومن ساعه وعدى دي زيكزامان ويلقى روحه هو دون لانكاباسيتي دوبيري ان شانجمون تو دو سويت سي با ريغولو. دونك اي الكلام اللي انا نقول فيه كل يوم قاعده نطبق فيه على روحي وكل مرة نكتشف حاجات جدد في روحي ما يعجبونيش وكل مرة نمشي يا اما جو في دي ريشيرش يا اما ندخل دون سيت انتروسبكسيون افيك لي زوتي اللي عندي نحاول نطبق ونأكد لك اللي انا نغلط من اكثر من اني نصيب افيك سيت ديفيرونس اللي بوتيتر جي سيت كونسيونس اللي وصلت للنيفو معناتها وصلت للحاجة اللي انا قاعدة اليوم نحكي لكم عليها اللي هي جي كونفيونس اللي سامحوني فما حاسبة j'ai confiance اللي الخدمة تجيب j'ai confiance اللي la persévérance تجيب و j'ai la certitude القناعة اللي احنا عباد نحاولوا ونغلطوا فما شكون قال tu dois lancer une chaîne YouTube pour ta chaîne pour tes lives باهي تنخمي لكن انتم تحبوا ويساعدكم je peux penser à le faire. Ça me fait plaisir en tout cas ce feedback. Donc juste باش ما نطولش عليكم اللي انا نطبق في الكلام هذايا كل يوم وجي بوزوان اني نقول الكلام هذايا كل يوم باش نقعد جو باني دون سو دومين على خاطر كيما قلت لكم البارح في اخر اللايف كي نبعد شويه نرجع dans la transe quotidienne نتاعي وننسى ونغلط ونتنرفز على روحي اكسيتيرا. اني نطبق في الكلام هذايا معناتها كيفاش نقول معناتها جو نموتوريزغي جامي عمري ما نسمح لروحي اني ننظر على العباد خاطر مانيش نقول لكم اعملوا كيفي انا الحق je partage avec vous ce que j'ai vécu ce que j'ai expérimenté. Ça reste à l'échelle personnelle mais je me dis
سي با بوسيبل معناتها اذا كان واحد عنده حاجه باهيه نفعته في حياته لو بارتاج ما ينجم كان يكون انريشيسون. علاش انا نشوف عباد معناتها اللي انا عاشوا حاجات كيما انا عشتهم ويكون عاشوا حاجات كيما عباد كو جي اكومبانيي موا ميم وشفتهم بعينيا اللي هما ايزون ايفولوي على خاطر مش خاطر سمعوا كلامي، خاطر بالتوجيهات نتاعي وباللي كيستيونمون نتاعي يمكن نلقاو هما حلولهم وحدهم. معناتها ماهوش كيما قلت لكم ماهوش دو كوبي كولي. دونك عمري ما ننجم نسمح لروحي اني نجي نلقن عبد حاجه انا مش مقتنعه بها ولا حاجه انا ما جربتهاش، على خاطر كوم انا على باز دبلومي اون ماركتينغ نعرف اللي pour convaincre il faut d'abord être convaincu. Et en tout cas, moi je suis très convaincue de ce que je suis en train de présenter. Vous êtes, كما العادة نقولكم, c'est libre à vous معناتها d'accepter ce que je dis, de ne pas l'accepter. Et voilà. Ben, donc اليوم حبيت نتعدى directement sans transition les thématiques نتاع اليوم اللي هي la confiance en soi واللي هي مربوطة برشا بالestime de soi. التيماتيك هذيا نتاع الكونفيونس دو سوا ديما ترجع سورتو مثلا في احنا بعد اللي نقريو ديفلوبمون بيرسونيل toute l'équipe dans laquelle je suis في l'école اللي نقري فيها صحابي اللي يقريو développement personnel نشوفوا برشا cette problématique avec les étudiants. En même temps c'est une problématique qui est très individuelle وتخص العباد الكل في الاخر في مراحل مختلفة من حياتهم وزاد في دي نيفو مختلفين à des degrés معناتها différents تاع de confiance. هوني كي نقولوا gagner en confiance اني نابجريدي في النيفو دو confiance اللي عندي في روحي راهو مانيش قاعدة نبومبي في الأنا متاعي. je ne suis pas en train de gonfler mon ego. ماهيش كيفاش نرى روحي وكيفاش انا باش نحس روحي خير من الاخرين. être très confiant non plus aussi c'est aveuglant. وقت اللي واحد ياسر عنده ثقة في روحه وهو dans l'inconscience de son incompétence ماهيش حاجة باهية. دونك اليوم احنا نحكيو كيفاش نجم نطور je développe ma confiance في روحي باش نجم نخلط لي زوبجيكتيف نتاعي. يعني هوني كايننا باش نرجعوا كان تتذكروا فك لي كيستيون تاع التشالنج شنو اللي يمنعني. نجم يكون هو ما فماش حاجه غيال تمنعني من اني نقدم في حياتي لكن انا قاعد نمنع في روحي على خاطر انا ما نسميهاش هكاكا. نجم جو نو مي با سيت اتيكيت اما خاطر ما عنديش ثقه في روحي. شمعتها ما عنديش ثقه في روحي؟ معناتها نخاف من حاجات. وقت اللي نخاف وقت اللي جونتربرون حاجه، وقت اللي نبادر باش نعمل اون اكسيون والا باش ندخل في ان بروجي والا باش نمشي نقابل شكون نحكي معاه والا باش نعمل ان انتروتيان دومبوش والا باش نمشي نطلب اون اوغمونطاسيون والا باش نمشي نحل ان كونفلي والا باش نمشي نطلب حقي باش ما نعرفش باش نعدي اكزامان باش نعدي كونكور سي با معناتها لي سيتوياسيون بوف اتر انومبرابل. شنو اللي يمنعني من اني نعملها الحاجه هذيا؟ باش حاجه والله اي انا نحب نعمل الحاجه اما شنو هي هذيك الاما هذيك احنا نحبوا نحطوا عليها اليوم صباعنا باش نجموا نتجاوزوها. الحق لي زيدي اللي باش نقدمهم لكم اليوم هما موجودين بارتو يعني لكن انا نظرا لضيق الوقت ما كنتش نجم وحدي نقعد جو لي كلاس. دونك en fait je me suis basée sur un bouquin تم بعد خليته في الصاله تم بعد نعطيكم اسمه كان تحبوا واسم الاوتور نتاعو اللي هو هذايا للامانه العلميه معناتها اللي هو جي تروفي. تعرفوا لي في البروغراماسيون نورولينغويستيك يقراو موديليزاسيون. انا الحق je n'ai pas encore fait le maître prat. je suis praticienne مازلت وان شاء الله باش نكمل الكورسوس. لكن في الميتر براتيسيان نتاع الكورسوس نتاع بروغراماسيون نورولينغويستيك يقراو موديليزاسيون. موديليزي يعني كيفاش انا نحلل لو كومبورتمون نتاع الاخر اي جو بو ديفلوبي حاجه سيميلير اللي هي الي ادابتي ليا انا باش نجم ناخذ الريزولتا موجود. علاش نحكي لكم على الموديليزاسيون؟ خاطر انا نؤمن ياسر اللي il faut pas réinventer la roue, ça sert à rien.
اليوم انا به عندي جي مي بروبر ميثود دو كوتشينغ عندي مي بروبر بروغرام مي بروبر اتوليي هذوكم لانجينيوري نتاعهم يسانسبير دوتي مي لانجينيوري هذيك نتاع مريم بن ميمي انا نخدمهم هكايا ونعملهم هكايا سي ما فالور اجوتي اللي فيها البيرسوناليتي نتاعي اللي تحبوا نتوما. بقى مثلا اليوم باش نحكي لكم على الكونفيونس جي اسي كونفيونس في روحي مش فخره باش اني ما يقلقنيش اني نقول لكم راهو الكلام هذا اللي باش نقوله لكم تنجموا تعاودوا تقراوه دون لو ديتاي في كتاب اللي انا مشيت شفته وباش نقدمه لكم اليوم. ذكروني جوست نعطيكم لا ريفيرونس خاطر نسيت الكتاب في الصاله. باهي دونك ليتاب الاولانيه كي نحكيو على اي تيماتيك راهو هذايا سي فالابل بور سي فالابل pour tous les domaines de développement personnel. وسي فالابل pour tout في الحياة. التشخيص أول حاجة لو دياغنوستيك احنا ما نجمو نداويو حاجة كان ما نعرفوها هي شنية وشنو ما الأعراض نتاعها منين جات باش ما نجموش نداويو لي سيمبتوم معناتها كان أنا جي ان مال اون راج دو دون كي ناخذ تابع دوليبران قاعد نداوي في السيمبتوم مانيش قاعد نداوي في الكوز. الا كان انا عندي انا بسي تحت الزرسه الدوليبران هو باراسيتامول سي ان انالجيزيك ولا انتالجيك ولا شي يسميوها مانيش طبيب باش نعرف يعني ينحي الوجيعه في بيريود معينه يوفى ليفي نتاع الدواء ترجع الزرسه توجع. دونك هذاك علاش في لو بروسيسوس دو شانجمون ديما نمشيو على راسين دي شوز. دونك اليوم باش نحكيو على الكونفيونس ان سوا هيت نفهموا شنو اللي يخلينا ما يكونش عندنا كونفيونس في رواحنا شنو ما لي ريزون دو سو مانك دو كونفيونس. بي دونك اول حاجه هي لو دوت. بيان سور انا هنا باش نحكي لكم على لي زيليمون اللي موجودين في الكتاب من بعد سي اما سوس انا جو في بريزونتي. لو دوت احنا في الفلسفه اول حاجه قريناها الشك هو الطريق إلى اليقين وأنا أفكر إذا أنا موجود. دونك لو دوت باهي على خاطر ما يخليناش ديما راقدين سور نو لوري معناتها اون سو كيستيون اسكو اللي نعمل فيه باهي ولا لا اسكو يصلح ولا لا اسكو باش نجم نعملو ولا لا اسكو جو سوي كابابل اسكو جو سوي ان ميزور اسكو جو سوي ليجيتيم معناتها لي كيستيون هذوما الكلهم بوف سو بوزي. سي بيان قلنا احنا كل حاجه راهي باهي تكون موجوده لكن شويه الا كان جو نو دوت جامي سي با بون ça veut dire que راني je suis aveugle sur ma personne. si je doute tout le temps هوني ليكسي نتاع الدوت يولي بالحق يهز ان مانك دو كونفيونس اللي هو il va nous bloquer في الافونسمون تاعنا في البروغريسيون تاعنا في الديفلوبمون تاعنا وفي الديبلوامون نتاع لي زيل نتاعنا مش نقعدوا ديما محصورين باش نقعدوا محبوسين على خاطر ما عندناش ثقه في رواحنا باش نعملوا الحاجات. هوني quand on parle de confiance donc تعرف فما كلمه تتعاود برشا حبيت ان نركز عليها لا زون دو كونفور. وقت اللي احنا باش نشالنجيو رواحنا وقت اللي باش on va initier un changement باش نخرجوا من زون دو كونفور. زون دو كونفور هذيك هي لا كونفيونس فيها اللي 100% حاجات مستنسين نعرفوهم نعملوهم لي دوا دون لي معناتها سي ترو فاسيل بور نو il n'y a aucun risque خاطر l'environnement اللي عايشين فيه ولي زاكسيون اللي نعملوا فيهم مستنسين بيه فاميليي كل شيء معروف everything is under control كل شيء sous notre contrôle لي بارامتر الكل نعرفوهم. دونك جو سيركول كيما كي تتحرك في دارك حتى في الظلام كي تحسس هكا بيدك تو بو افوار كونفيونس اللي ماكش باش تضرب ساقك ولا ماكش باش تضرب وجهك على خاطر الدار انت مستانس بها تعرف ابوبخي الديمونسيون تاعها تعرف لك تحدك في الكولوار الباب هذا نتاع السالدو والاخر نتاع الصاله والاخر نتاع الكوجينه. دونك on évolue dans un environnement de certitude فما حتى ريسك. وقت اللي نخرجوا من الزون دو كونفور la première zone la première couche اللي باش تظهر لنا بعد مثلا le premier environnement هو c'est un environnement c'est une zone de risque calculé. اش معناتها de risque calculé يعني هوني احنا وين نحبوا نمشيو في الديفلوبمون بيرسونيل احنا قاعدين ندزوا
نخرجوا من الزون دو كونفور ونمشيو للزون دو ريسك كالكولي اللي هي c'est une zone d'apprentissage, c'est une zone de progrès, de développement اللي ناخذوا فيها دي ريسك اما ما غير ما نحطوا رواحنا dans l'incapacité, ما غير ما نحطوا رواحنا في سيتوياسيون اللي باش تتعبنا ولا اللي باش تكون عندها تاثير سلبي على شخصنا ولا على حياتنا نتاع كل يوم. دونك لوبجيكتيف في الاخر ان اشاك فوا اللي نخرجوا من الزون دو كونفور ونمشيو للزون دابرونتيساج، قلنا هي زون دو بروغري ولا دو بريز دو ريسك كالكولي. وقت بالابرونتيساج هكا اللي حكينا عليه تذكروا البارح لي زيتاب نتاع الابرونتيساج من لانكونسيونس من لانكومبيتونس انكونسيونت حتى كشي للكونسيونتيزاسيون، ما تحتكش نتعدى تولي اون كومبيتونس انكونسيونت ونولي نجم نعلمها للاخرين. Et c'est ce qui s'est passé, donc en réponse à l'essai de l'Iqali Jarab, c'est ce qui s'est passé. Pendant 6 ans, je me suis exercée à la Bacha Hajat Hata, ou intégrée, ou en mesure de les communiquer dans un but, dans un cadre de partage pédagogique, si je peux me permettre. Donc l'objectif c'est, à chaque fois, il y a une zone de confort, ou une zone l'apprentissage, la répétition, la persévérance, la volonté, أكل لي كومبيتونس اللي باش نشدوهم جدد باش يوليو حتى هما يدخلوا في الزون دو كونفور. وشنو باش يصير؟ الزون دو كونفور نتاعنا باش تكبر او فور يا مزور اشاك فوا راهو اون شوز الا فوا يعيشكم ويعيشني حتى انا زاد مش ندهموا على جبال القادومه، مش نجي نعمل الدياغنوستيك نتاع روحي نقول هذه وهذه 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 والكل ندهم عليهم كما بعضهم. لا فما ان اوردre de priorité. Qu'est-ce qui est le plus important et le plus urgent aujourd'hui à mettre en place comme changement? Et à chaque fois zone de conformité هي باش تكبر. وقتاش احنا نتقلقوا، وقتاش مثلا لا كونفيونس ان سوا تتمس على الاخر، وقت اللي نخرجوا للزون الثالثه اللي هي لا زون دو بانيك. اون بانيك ندخلوا بعضنا ما نلقاوش ما نعملوا. علاش حسب رايكم؟ على خاطر الزون دو بانيك هذيا تخلينا نحطوا رواحنا في des situations qui dépassent les limites نتاعنا، qui dépassent les capacités et les compétences نتاعنا. كنت تذكروا القولة الشهيرة نتاع أينشتاين اللي هو يقول، يحكي على السيستم بيداغوجيك ولا السيستم ديدوكاسيون، وذولي برشا عباد يشوفوها تتداول على لي ريزو سوسيو، وبرشا أصحابي وزملائي في الكوتشينغ في l'enseignement supérieur que je salue d'ailleurs، كلنا on adopte cette démarche. يقول لك si tout le monde est un génie، كل واحد عنده un grain de génie عنده. بقى إلا كان احنا نحبوا نقيموا حوتة على لي كاباسيتي نتاعها باش تتشعبط في شجرة باش تعدي حياتها الكل، تستخيل اللي هي انكابابل ما تنجمش. اش معناتها هنا نجموا نعملوا ان لايف حتى كومون اكومباني صغارنا، يعني بور ديفلوبي لا كونفيونس نتاعهم في رواحهم، وكومون لي اكومباني كاريمون معناتها في الابرونتيساج نتاعهم. دونك لا زون دو بانيك اش تعمل؟ تحطنا في اون زون دانكومبيتونس اللي تخلينا نخرجوا انكومبيتونس. معناتها نجيو في سيتوياسيون ولا في ايبروف ولا في اكزامان ولا في خدمه في ان بروجي، احنا ما عندناش لي كومبيتونس تكنيك ولا لي كاباسيتي بيرسونيل باش نقوموا بالحاجه هذيك. اي دونك سي نورمال اللي احنا ماناش باش نجموا نعملوها الحاجه هذيك. معناتها الا كان انا ما نعرفش ما قريتش هندسه معماريه، ما نجمش نجي نعمل لو بلان تاع بلان اوربان، ما نعمل دو لوربانيزم، نجي نعمل انا البلان تاع الدار، وانا ما عملتش اركيتكتور دانتيريور نجي باش نهد الدار لا نفهم في اللومينوزيتي كيفاش، لا نفهم في الايراسيون كيفاش، لا نفهم في الفلويديتي حتى شيء. دونك سي نورمال اللي من بعد لي زيرور اللي باش نعملهم باش يكونوا كبار برشا، ولي كونسيكونس نتاع لي زيرور هذوك باش يكونوا كبار برشا. هذاك علاش لا اللي معناتها سي حمل مسؤوليته في الحاجه هذيك، راني ما نعرفش نعملها، والا بلوتو ينجم يقول اذا كان هي الانتريس الحاجه هذيك، ينجم يقول انا مازلت ما نعرفش نعمل الحاجه هذيك.
Et donc ينجم وقتها يخرج من zone de confort les zones d'apprentissage ما عادش نسميوها احنا zone de risque خاطر الريسك يفجع. C'est une zone d'évolution, de progrès, d'éducation, اني انا ربي روحي واني نتعلم حاجات جدد. نجم نكبر زون دو كونفور نتاعي ولي كومبيتونس نتاعي، وهذا الهدف مثلا هدف من الاهداف البروجي بيرسونيل وبروفيسيونيل. اني نعمل الدياغنوستيك نتاع جو فيكس ان اوبجيكتيف بيرسونيل ولا بروفيسيونيل، نشوف روحي اين انا من هذا الاوبجيكتيف، شنو لازم الاوبجيكتيف، اين من هذاك، شنو اللي عندي، شنو اللي لازمني نطورو، والا اسكو si je ne peux pas pour le moment نبعد l'objectif dans le temps. Je suis pas obligée de faire ça tout de suite. وهذاك اللي خلينا ننساو اللي في لي 3 زون هذوما، ننساو اللي فما لا زون انترميديير اللي هي زون d'apprentissage, زون دو بروغري. دونك من زون دو كونفور زون دو بانيك، نو جو سي با فير، تقولش عليا باش نعملها توا الحاجه هذيا. Et donc je sens que je suis incapable, je sens que انا ما نعرفش، ومن بعد l'incapacité نتاعنا في un domaine شنو باش نعملوا لها inconsciemment on va la transposer sur notre valeur personnelle اللي هي l'estime de nous-mêmes. دونك انا كعبه لي وانا ما نصلح لحتى شيء، ولا العباد الاخرين خير مني، وش بيلي خير يعرف، وانا وعليا ونزيد نسكر على روحي. دونك حتى الحاجات اللي نعرفهم ما نجمش جو لي مي اون فالور، على خاطر نقعد نحكم على روحي اللي انا انسان كعبه لي ما نعرف شيء وما نصلح لحتى شيء. Alors, comme une question, est-ce qu'on peut considérer que la peur est due au manque de confiance? C'est excellente la question, et tu fais le doigt sur la première chose. Et il y a le premier pas, بعد la prise de conscience نتاع منين جاي الخوف، منين جاي le manque de confiance, justement, c'est la peur. وهوني أنا ما نحبش نعطي أنا des exemples، حسب رأيكم انتوما. Je vous invite à interagir معايا مثلا كومنتير. تعمل حاجه اللي انت ماهيش في الزون دو كونفور نتاعك، منيش تخاف. شكون ينجم يلانتيرجي معناتها يبارطاج معنا شنو من الحاجات اللي تخاف منهم وقت اللي تجي باش تعمل tu entames حاجه جديده، حاجه ما عملتهاش قبل، و en même temps هي راهي حاجه انت تحب عليها. شنو اللي يخلي مثلا جو سي با انا وليد il a flashé sur une fille محلاها وظهرت له متربيه etc. il veut s'avancer معناتها vers elle pour lui demander si c'est possible déjà de faire connaissance, voilà, de prendre un café pour discuter. Il n'y arrive pas. Il a peur de quoi? Alors, je connais peur du risque. Peur du risque de quoi? Du risque en lui-même. Il est on a peur de prendre des risques. Je m'en ai l'éducation. C'est une des raisons pour qui نحب ولا نكرههم. معناتها تذكروا كي قلنا تاريخ حياتنا أول حاجة أول ميليو هو l'éducation. وقت اللي les parents كل شيء لا ما تعملش، لا ما تاكلش وحدك خاطر باش تمسخ حوايجك، لا ما تهزش الكيس على خاطر باش تبزع، لا ما تغسلش انت المسخ. alors bonjour. فما شكون يقول la peur de l'échec. ok, donc je note et je répondrai à ça. شنو باش يصير؟ الصغير يولي يخاف ياخذ الريسك لا ما يعملش بالكدا. دونك هوني les réponses اللي قاعدين يجيو من بعد، la peur de l'échec, de ne pas réussir, la peur de l'inconnu, de la défaite, etc. Alors, justement, برشا اللي كي نربيو صغارنا ولا احنا كيفاش تربينا، فما زوز حلول. تعرف صحيت ما تعرفش انت كعبالي والا غلطت. دونك شنو نكبروا avec l'idée اللي on n'a pas le droit de faire des erreurs. Alors que le secret الكل l'astuce الكلها c'est accepter d'avoir peur d'abord. C'est normal أني نخاف. تذكروا كي حكينا على les émotions، كي حكينا على les émotions قلنا ما فماش une émotion خايبة. ما عليها بك كي نخاف شوية لا ما يصيرش كيما نحب، ما يصيرش. ça peut donner un petit stimulus ونقدم و en même temps نقرا حسابي اللي راهو l'objectif اللي حطيته نجم راهو ما نخلطلوش à 100%. donc déjà
je peux amortir le choc إلا كان je ne réussis pas du premier coup. alors هوني نحب نأكد على على distinction ما بين une faute et une erreur. une erreur هي وقت اللي واحد يغلط المرة الأولى في حاجة ما يعرفهاش. l'erreur مسموحة معناتها on a droit à l'erreur حتى مع ربي سبحانه. وقت اللي يقول لك انت كي غلطت وتعرف غلطتك وتتوب مش معناتها توبة نصوح ما تعاودش ترجع تعمل هذيك فوت. فوت معناتها انت تعرف اللي حاجة هذيك غلطة et tu l'as fait quand même consciemment ولا inconsciemment. donc هوني l'apprentissage oui aux erreurs non aux fautes. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. إلا كان أنا ركبت على البسكليت بطريقة غلطة وتحت أمان المرة الجاية كي نعاود نركب ما نركبش بنفس الطريقة يعني في مخي يقولوا كي ديك ça ne marche pas il faut faire autre chose. on peut pas faire toujours de la même chose et espérer un résultat différent كما يقول أينشتاين. donc la peur l'échec نجمو في ثقافتنا نبدلوا نظرتنا للإشيك. ما فماش ان échec فما ان فيدباك. انت تتعامل مع l'environnement تاعك تتعامل مع l'environnement انت تعمل une action l'environnement réaction بعد انت تعاود tu réajustes. donc انت ركبت على البسكليت والا حطيت طنجرة طيب وحليت الغاز وخليتها اكثر من لازم تعرف المرة يتحرقت وليت كربونيزي تعرف المرة الجاية تخلي اقل. donc ce qui se passe c'est que نتعلم من الأغلاط اللي نعملهم وجاكوي الأغلاط. أنا نفرح كي نغلط أوكي ما أنا سامحوني في الكلمة ما أنت أنا كي نغلط نتعلم حاجة نفرح je vais dormir moins bête aujourd'hui. أنا اليوم كي باش نرقد غنية بمعلومة جديدة ولا بإكسبيرينس جديدة اللي نجم جو لانتيغر في الفونكسيونمون متاعي جديد. donc d'accord باهي فما شكون يبارطاج معايا اون كرانت تو نعاود نرجع لها. دونك هلا بور نتاع ليشيك ولا دو نو با ريوسير فما شكون زاد قال لو ريغار دي زوتر هذه نجمو نحكيو عليها في سيونس وحدها. كله شنو باش يعمل لي يفهم باراليزي. تتذكروا كي حكينا على لي زيموسيون عند داروين وقت اللي قلنا يا اما لا بور شنو باش تخلينا نعملوا يا اما اون ايفيت ونهربوا يا اما اون اي figé, on est paralysé. Et dans les deux cas, ça ne nous permet pas d'avancer. Donc, avoir peur, avoir peur d'échouer ou de ne pas réussir, s'autoriser à expérimenter et à apprendre de ses erreurs, c'est un apprentissage. Mouch l'échec égale apprentissage. Il n'y a pas d'échec aslan. Celui qui échoue, c'est celui qui n'a jamais essayer et celui qui ne s'est jamais trompé. انا كان واحد معناتها كان واحد يتفخر بروحه يقول انا عمري ما غلطت انا اول حاجه تجيني في مخي اللي هو انسان هذا عمره ما حاول حتى شيء il n'a jamais entamé quelque chose. ما تنجمش تعمل حاجه à part باش تقولي la chance du débutant باهي ça peut arriver اما حتى la chance du débutant تعطيك لو جو باش تواصل من بعد اش معناتها هي تعطيك لو جو باش تاخذ tu empruntes le chemin de l'apprentissage. avec l'acceptation de l'idée اللي راهو كيما يحطوا في كشيما لو سكسي مش هكا راه لو سكسي سي لا بارتي فيزيبل دو لايسبرغ. يا والله يعطيه الصحة السيد هذايا دكتوراه دولة يا صح عليه عنده 10,000 مليون فولور يا صح عليها عندها ما نعرفش شنو اي ما تنجمش تشوف انت يا عندها 20,000 مليون بوبليكاسيون يا هي بروفيسور يونيفرسيتير يا الاخر طبيب في هولندا والاخر مشى يعيش في تنزانيا صح عليه بارابور ا كوا ديجا خاطر سو سون بروبر كريتير وما ادراك بشنو هو عاش وكيفاش وصل وشنو الحاجات كي لون بوسي à faire arriver à ça ou surtout شنو les risques qu'il a pris. Non, il a accepté de prendre des risques. Donc on est la peur, c'est le principal obstacle à la confiance en soi et je m'entends confiance باش نجم j'entame حاجات. Donc c'est OK d'avoir peur. C'est une émotion qui m'indique sur اللي راني انا باش نخرج من الزون دو كونفور نتاعي بديت ندخل في الزون دو ريسك كالكولي زون دابرونتيساج. هاي هاد نكبروه مش ديريكت من الزون دو كونفور للزون دو بانيك لا ما عملنا حتى شيء وقتها نقعدوا ديما
on régresse maintenant, on peut même pas évoluer. بربي سامحوني فما un commentaire حبيت نرجع عليه. Donc فما شكون يقول j'ai switché vers un autre système éducatif pour mes enfants, mais j'ai toujours cette peur ou angoisse d'avoir fait un mauvais choix, surtout qu'ils seront amenés à continuer leurs études à l'étranger, donc j'ai peur de me retrouver seule. Ma chérie, ton témoignage m'émeut. On fait, en tant que maman, sois certaine que quand tu as pris cette décision, tu as pris la meilleure décision fi waqta avec les données li عندك. C'est vrai qu'on a cette responsabilité de choisir pour nos enfants. Ils subissent les choix internes ساعات. Dis-toi que pour eux tu es la meilleure maman. C'est pas un compliment. Chaque parent, chaque personne, chaque personne fait du mieux qu'elle peut à un instant donné avec les données qu'elle a في وقتها. Donc le fait si je comprends bien, c'est plus le fait اللي انت حطيتهم في un système اللي يخول لهم انهم هما ينجموا يخرجوا يقراوا à l'étranger et donc تقعد وحدك que le choix اللي هو انت حطيتهم في un bon système ولا لا. Cette peur, moi je te renvoie ça comme des questions. J'espère qu'ils t'aideront à réfléchir, à trouver des pistes. Qu'est-ce que ça veut dire pour toi rester seule? À quel point ta vie aujourd'hui elle est centrée uniquement sur tes enfants? Quelle est ta place toi dans ta vie aujourd'hui? Est-ce que tu as ton intimité? Est-ce que tu as un espace avec toi-même? Est-ce que tu as des activités que tu fais pour te faire plaisir et qui ne sont utiles à personne? Est-ce que à quel point tu peux avoir moi ce que je peux vers quoi je peux t'aiguiller, c'est vas-y, découvre-toi, trouve ta mission de vie. اللي هي فيها توا l'accompagnement de tes enfants. De toute manière tes enfants قرايه لبرا ولا مش قرايه لبرا, si ça se trouve ils vont prendre leur envol هكا ولا هكا, que ce soit بالقرايه, que ce soit في عرس, que ce soit في voyage, que ce soit في opportunité نتاع خدمه. Donc comment préparer le après pour ne pas justement rester seul? C'est être ton meilleur ami. انت تكون احسن صاحبه لروحك, انك تعمل des activités تحبهم, انك tu te reconnectes à ta mission de vie. ويمكن وقتها تولي تقول تعرف نستنى في الاولاد باش كل واحد يشد طريقه باش انا نجم نتفرغ كومبليتمون للميسيون دو في نتاعي. ان شاء الله نكون جاوبتك عزيزتي. n'aie pas peur, tes enfants seront toujours là pour toi dans ton cœur. و de toute façon الحمد لله فما التكنولوجيا باش تنجم تشوفهم فيسا, تشوفهم ديما. سمعوني خديت وقت باش جاوبت على خاطر تنجم كي ناخذ ان كا كونكري ça peut vous parler حتى في حاجات اخرين. C'est pour ça que je le fais. C'est pas forcément pour offrir un accompagnement individuel. العباد نحبهم ونحترمهم. Donc الحاجة الثانية قلنا accepter d'avoir peur. C'est accepter d'être imparfait. وحكينا في هذه ما حلينا, on est parfait dans notre parfaite imperfection كما يقولوا. Je suis imparfait et j'en suis fière. Si j'étais parfait, c'est dégueulasse. Qu'est-ce que je vais faire maintenant? Dis-moi caviar, dis-moi motour, dis-moi manaraf shnoa. Donc c'est bien, il y a des challenges, quelle motivation. La raison pour laquelle on se lève chaque matin, le fameux ikigai des japonais. عندنا حاجة, عندنا une énergie اللي تخلينا نقوموا الصباح شيخين باش نعملوا حاجة وباش نجرب. أنا ولادي ساعات كي يجيو باش يخدموا حاجة نقول له تعرف كيفاش قد ما تعمل غلط قد ما باش نفرح بيك, سورتو كي نعطيهم حاجة جديدة يعملوها. تعرف علاش؟ خاطر كل غلطة باش تعملها باش نصلحوها مع بعضنا وباش نفهموا شنو هي الغلطة وما عادش باش تنساها. Mais c'est très utile de faire des erreurs. C'est très utile. Par exemple, je sais pas, avec les enfants معناتها في l'école, l'activité نتاع تصليح les exercices ou تصليح les épreuves d'évaluation مهمة جدا. La note on s'en fout complètement. انا صغاري كي يجي يقول لي انا خدمت هذيك وغلطت, اي باهي انت صلحتوها فهمت غلطتك, اوكي باش تعاود تغلط فيها ولا لازم نشوفوها مع بعضنا. لي سي بون فهمتها تو, هذاك الابرونتي هذاك شحاشتنا, ما حاجتيش لا بال12 لا بال18 لا بال20 لا بال25. جو مون فو. شكون منكم كما يقولوا استعمل الغاسين كاري ولا الابسيلون في حياته اليوميه, الا اذا كان هو الخدمه نتاعو تستحق دي فورمول كي من هكا.
احنا نقراو كل شيء باش مخنا يتحل، باش نعرفوا شنو فما في الدنيا، باش نشوفوا روحنا احنا شنو نحبوا وناخذوا دي ريسك في الحاجات اللي احنا نحبوهم. معناتها imagine tu aimes une personne que tu risques de perdre وما عندكش la confiance minimale ولا requise باش تنجم انت tu partages avec lui tes pensées ولا tes émotions ولا ton avis sur une question. يمشي العبد هذاك وانت تقعد عندك كعبوره ومن بعد ما عندنا كان لي ريغري و لي رومور. عليه pourquoi oui effectivement ريم تقول لنا il y a l'apprentissage donc il faut essayer. c'est quoi le problème؟ نجرب. اقعد انت ما تحبش تغلط ما تعمل حتى شيء. c'est un choix aussi. donc حاجه الثالثه admettre ses besoins. وهوني نرجع les commentaires نتاع قبيله à quel point انت tu es dans احنا نتربيو sois gentil تكلم بالكدا خذ بالخاطر. ok c'est super sympa et c'est super joli, c'est super beau dans la relation à l'autre etc. حتى انا عندي الحق ناخذ بخاطر روحي وعندي الحق نقول روحي كلام مزيان وعندي الحق نشجع روحي وعندي الحق نحب روحي مانيش في الايغويزم. عندي الحق نعطي روحي بلاصتها باش نجم انا نجم نكون dans cette énergie d'accueillir qui arrive, d'expérimenter, de tirer les leçons et d'avancer. الحاجة الرابعة اللي يحكي عليها في الكتاب هذايا c'est avoir du plaisir dans la vie. Moi j'ai découvert ça fait pas très longtemps qu'en fait je m'empêchais une croyance et le plaisir c'est juste une récompense. Je prenais pas le temps de me poser, de profiter de certaines choses. ديما يظهر لي لا كان باش ناخذ على وقت الاولاد كان نطيب الفطور خير. كان باش نمشي نحط فلوس باش نعمل شعري مثلا. مش نحكي على بروشين في الدار باش نمشي نعمل كيراتين باغ اكزومبل. قول لي الفلوس هذوك كان نشري بهم حوايج الاولاد خير اكسيتيرا. دونك باهي اللي احنا نغذيو رواحنا باش نجمو نكونوا مرتاحين باش نجمو نكونوا في العطاء. فما ان ارتيكل اللي نشوفه يسيركول ديما محلاه يقولوا les enfants n'ont pas besoin d'une mère parfaite ولا d'un papa parfait. ils ont besoin de هما ديما يركزوا على الام ما ينساو اللي دور البو راهو زاده il est essentiel. on a besoin de parents heureux. اش معناتها heureux؟ مرتاحين مع رواحهم مرتاحين في العلاقه مع بعضهم باش نجموا نكونوا l'ambiance une ambiance saine في الدار اللي تخلي صغير يكبر على دي باز صحاح. دونك وقت اللي صغير ينشجعوا جو لوتوريز باش يغلط ميسالش اغلط هاني معاك واغلط ويجا اشكي بروحك خاطر الغلطه الصغيره كي تجي تشكي لي بها كي تجي تقول لي راني غلطت في هذيك نجمو نلقاو نجم جو تاكومباني باش تتعلم تلقى حل وحدك. اذا كان انا باش يغلط باش نعارفه شنو باش يولي يعمل باش يولي يخبي عليا ومن الغلطه تجيب غلطه هو في باله باش يصلح حتى الغلطه تولي هكايا ومن بعد يسخا اوبليجي دو فينير نجوتي سا على فيغور راح نقولوا ولدي انا يعمل هكا اي ولدك يعمل هكاكا وينجم يعمل اكثر على خاطر كان انت تسكر عليه تقولوا ما عندكش مش معناتها انت مش تقولوا ما عندكش حق تغلط مي اذا كان في كل غلطه نلوموا عليه في كل غلطه ما نخليوش يفهم يخرج لابرونتيساج باش المره الجايه يتصرف بطريقه مختلفه. اذا كان ما يحسش روحه ان سيكوريتي ديما خايف لا نتغشوا عليه لا نعاقبوه. اذا كان ما يحسش روحه محبوب لذاته اما ديما يقيم على افعاله كيف معناتها هوني من الصغرى نتعلموا نخاف ولا نغلطوا تغلط حرامتي هو ربي سبحانه اذا كان يقال وهذا والله اعلم اللي لو كان ما جيناش احنا نغلطوا ينحينا ويعوض عباد اخرين يغلطوا باش يغفر لهم ما اكثرش من هكا. معناتها احنا هوني قاعدين نتعلموا قاعدين نفركسوا في رواحنا قاعدين معناتها اون بريكول نعملوا دو باتش ووركينغ on improvise on fait avec ce qu'il y a on s'autorise l'apprentissage كما قلت لكم فما الفرق ما بين الفوت والإيرور وقت اللي تغلط المره الاولى لازمك تخرج l'apprentissage و on ne vous y reprend plus. لا فوت معناتها انت هنايا يا اما ليغو نتاعك يخليك ديما تعاود ترجع للحاجات اللي انت كيما تعرف اللي فما حاجه حرامه ما
فما تعرف انت والله هي ما تعمل في الحاجه هذيك سا سي اون فوت سي با اون ايرور. اما كي كنت تعمل في حاجه مش مسموح بها ومن بعد تفهم اللي هي هذيك حاجه راهو سي انتردي تو في بلو اوكي سي بون ان شاء الله عفى الله عما سلف. هذا والله اعلم معناتها. لكن باش نقول لكم اللي حتى الصغير وقت اللي تجي باغ اكزومبل باش تعاقبه انت ما قلتلوش ما تمسليش البي سي نتاعي مثلا خاطر عندك خدمه مهمه تخدم فيها انت ما قلتلوش اللي يبدا البي سي نتاع ماما ولا بابا محلول وفيه يهلك لك الخدمه اللي عندك انت avec cette colère qui va monter على خاطر سي انجوست على خاطر باش تمشي ما نعرفش شنو العقاب اللي باش تعمله له. il va pas comprendre علاش على خاطر il n'a pas été cadré من الاول. ما قلتلوش اسمعني عايش ولدي انا باش نمشي نخدم الخدمه اللي نخدم فيها هذيا مهمه جدا عايش ولدي ما تمسش الا كان حاجتك بالبي سي انا من بعد كي نكمل نعيط لك والا تعرف تمسوا البي سي هذايا الا كان تمسوا راني الخدمه نتاعي باش تكون هكا وهكا وراني باش نتغشش. اوكي عنده ان كادر اللي نجم يتصرف فيه. اما الا كان نسيبوه هكاكا il va pas comprendre. كيف احنا الا كان ما نعطيوش روحنا اون ديريكت دي ليميت ما نعرفوش شنو هو الصحيح وشنو هو الغلط باش نقعدوا ديما ماناش فاهمين الدرس وديما نعاودوا في نفس الغلطه والغلطه هذيك شنو باش تعمل باش تزيد تاكد لنا اللي احنا كعبالي وما نعرفوش نعملوا حد شيء وما نصلحوا لحد شيء على خاطر تو سامبلومون ماناش قاعدين نبدلوا في الخطوه ماناش قاعدين نجربوا في حاجه اخرى. دونك accepter l'erreur, accepter la peur, accepter d'avoir peur, c'est normal, admettre ses besoins, accepter son imperfection et surtout se donner un espace à soi اللي واحد يغذي بيه روحه. انا ريت l'exemple très terre à terre نتاع تعمل سبور ولا تعمل شعرك mais ça peut être une activité intellectuelle انك تقرا كتاب ولا حاجات نتاع ثقافه انك ترسم انك تتعلم دي حاجات جدد مهما كان السنتر دانتيري نتاعك انك تعمل حاجه انت تغذيك pour prendre du plaisir. تاكلتو دونك الحاجه اللي من بعد حكينا عليها احنا في اللايف اللي قلنا فيه كيفاش نتعلم نقول لا. اسكو كي نقول لا انا معناتها انسان خايب pas forcément شفنا. Donc il s'agit de cultiver son assertivité. Être assertif يعني s'affirmer avec bienveillance انه واحد يفرض روحه لكن مش بأنا هكاكا وكهو يفرض روحه لكن بسلاسة بطريقة مزيانة avec ce qu'on appelle la communication non violente ولا bienveillante. Donc oui on peut dire non aux autres. اما زيد هذا حكينا عليه. اما فما زيد ابرونتيساج اخر واحد ينجم يعملو انه يقول il s'autorise اي برا نجرب شنو اللي باش يمنعني معناتها في الاخر او بيغ دي كا شنو باش يصير العباد باش يقولوا عليا ندرا شنو اوكي تنقول معاهم تنضحك معاهم. فما سكون ابل لوتو ديريزيون معناتها اني بيان سور مش معناتها اني نقرد روحي سامحوني في الكلمه لكن اوكي معناتها جو مو برون با او سيريو. واحد مهما تعلم وانا يظهر لي قد ما واحد يبدا يكتشف في حاجات جديده قد ما يحس روحه ignorant. شنو باش تعمل تقعد ديما تقول انا ما تقعد كعباليه في الاربع كلمات اللي تعرفهم ولا في اللي ميسالش انتريس نحب نتعرف عليه ça ne fait qu'enrichir. بقى باش تكون انت في باش تعاون العباد ولا باش تعمل للعباد هذه مسؤوليه ما تنجم تاخذها كان ما تتمرس في الحاجه هذه. ما تتنجمش انت مازال بروميير اني اركيتكتور وتقول واحد يجي نعمل لك دار لازمك تكمل لو كورسوس الكل. انت ميدسان تعمل ميديسين وتقول ويجي نداويك انا نو il faut vraiment avoir recours peut-être à toute la formation باش تنجم تكون tu poses un diagnostic صحيح. كيف معناتها انا enseignante en marketing. C'est vrai que je suis très curieuse, je donne des formations sur des thématiques في الماركتينغ في المانجمنت في الانتربرونيا في الكوتشينغ وديفلوبمون بيرسونيل. اما قولي ايش قاري لي شريعه واصول الدين ما نعرفش انا je suis ignare dans ce domaine
et c'est un domaine مثلا qui m'intéresse اللي نحب نطلع عليه. اجا قريني شيمي، اجا قريني ما نعرفش انا sciences naturelles، c'est pas mon domaine. Donc هوني il a كان حاجه qui m'intéresse je peux me dire oui et me donner le temps nécessaire باش نقعد باش نخرج من زون ما قلنا دو كونفور، زون دو بروغري هذيك زون دو بريس كالكولي. عطيو لروحنا الوقت، نعطيو لروحنا الوقت، على خاطر الا كان نولي انا مزروب نحب تولي فيسا عندي لا كومبيتونس ساي باش نمشي لزون دو بانيك اي نعاود نرجع في لي بونسي اللي انا كعبه ليه وما نجمش، على خاطر اي سورتو شنو هو الحاجه اللي مش باهيه وقت اللي نمشي ديريكت لزون دو بانيك، اللي باش يكون عندي ان épuisement تعب physique et psychologique. Donc le stress, تعب physique، le stress شنو باش يعمل معناتها هكا السوربرودكسيون تاع الكورتيزون اللي حكينا عليها باش يولي ان اكسي، ودونك باش نوليو دون ان نجمو ناخدو للبرن اوت، هكا معناتها ليبويزمون بيرسونيل ولا ليبويزمون بروفيسيونيل. راهو البرن اوت مش كان في الخدمه، راهو لي مامون اوسي فون دي برن اوت باغ اكزومبل، والا معناتها les personnes. Je معناتها un burn out ça veut dire que tu as trop de responsabilités, que tu te mets trop la pression, que tu veux faire tout en même temps, qu'il y a des exigences من برا، عندك انت des exigences زاده envers روحك وما تنجمش، tu peux pas être au four et au moulin en même temps, tu ne peux pas être bon partout على غالب هذاك حكمة ربي، on n'est pas parfait. Et donc non seulement la pression تاع la charge de travail, mais la pression psychologique تاع le stress de bien faire, de tout faire, et la culpabilité والا le stress اللي انا مازلت ما نعرفش نعمل والا ما نجمش نعمل. Donc il faut faire très très attention, on y va doucement, un objectif à la fois, prendre le temps nécessaire pour intégrer نذكروا les 5 étapes d'apprentissage حتى الحاجه تولي inconsciente، عندي une compétence consciente اللي انا نجم بعد نجم نمررها للآخرين، نعديها للآخرين معناتها. savoir aussi dire les choses et recevoir les choses. هوني on parle de communication interpersonnelle. On pourrait éventuellement consacrer un live là-dessus. المهم مش في شنو تقول، في كيفاش تقولوا. انا ولدي باغ اكزومبل نهار كل ناكلوا في بعضنا نقولوا اللي قلته لي جو بو لاكسبتي. المشكله مش في شنو قلت لي، تعرف لي تنجم تقول له انا الانسان انا وبابا الوحيدين اللي تنجم تقول لنا كل شيء كيما كل شيء. الفرق في الطريقه ويمكن في التايمينغ زاده. كي نبدا انا متغشى دون لا اونترانس ما تجاوبنيش وقتها، سا سيغ ريان، سا سيغ ريان تصاعد انت حتى تولي الكلمه بالكلمه، سي با بوسيبل معناتها دون لا ريلاسيون بارون انفون. pour moi c'est inconcevable. خليني نبرد ويجي يقول لي ماما انت راك غلط وراك قلت لي هكا وانا حسيت هكا اكسيتيرا. tu peux tout me dire، كله في الطريقه، ما تنفخش عليا، ما تقوليش ولا فك عليا، نو نو انا هكاك ماذا نو سي انكونسيفابل بور موا. خاطر الطريقه كيما شفنا كيما قلت لكم المره اللي فاتت راهو peu importe ce qu'on dit, c'est la manière avec laquelle qu'on le dit qui prime، هي اللي مهم. نجم نقول العبد راك يعني بما معناه اللي راهو اللي عملته راهو كعبه ليه اكسترا من غير ومش هكا يجي وانت غلط واللي تحب انت الكل. اذا كان نقول له انت بيك وعليك ومش هكا وليه وما يجيش اكسترا وعملت لي وقلت لي ما يسمعكش. mais كان تقول له تعرف اللي فما une manière de dire les choses اللي هي معناتها هي toute une technique qui s'appelle les salut ça fait longtemps. إذا كان فرحة إذا كان شكون يذكرني يا مان، لا إله إلا الله محمد رسول الله. voilà, j'étais en train de parler de communication interpersonnelle et de communication non violente. إذا كان الشخص هذايا نقول له تعرف أنت وقت اللي عملتك الحاجة هذيا هاو أنا شنو فهمت وشنو حسيت وأنا راهو j'ai besoin de je suis pas en train de le culpabiliser, je suis en train de lui dire les faits اللي هو qu'il peut pas nier. وقت اللي قلت لك الحاجة وقت اللي عملتك الحاجة هو قال وعمل، ما نجمش نقول لك ليه. أما وقت اللي تحط عليها une interprétation وقت اللي أنت صحت عليا وإلا وقت اللي أنت tu m'as manqué de respect هو بالنسبة لي c'est pas ce qu'il a fait peut-être. Donc
savoir dire les choses, mais aussi savoir recevoir ce qui émane des autres. يعني accueillir ce qui vient avec bienveillance. D'accord, وقت اللي قلنا نغزو العباد dans leur humanité. مش système d'information, cadre de référence هكا كبروا على خاطر احنا on est cloîtrés عندنا كان الحاجات اللي تعلمناهم on refuse de s'ouvrir et d'être dans la flexibilité. Donc l'input les informations اللي داخلين نترجم فيهم بان seul langage codé نفهم كان هكاكا هنا et donc je vais être dans la réaction. Donc كيما نحب كيما نكون dans la bienveillance مع الاخرين وقت اللي باش نعطي نكون dans la bienveillance aussi quand je reçois. خاطر راهو العباد الحاجات اللي يقولوهم لك ينجموا يكونوا يصلحوا لك. وهوني on peut parler de comment donner et recevoir du feedback ou comment gérer les critiques نتاع الاخرين. اللي ولدي يقول لي مخي بك انت سحاره انت شريره. اوكي comment est-ce que j'accueille ça, comment est-ce que je gère ça. وقت اللي واحد يقول لي خدمتك كيما البارح خدمتك ماهيش باهيه peut-être que هو donc هو il n'est pas dans le savoir dire لكن انا نجم نكون dans le savoir recevoir. نسمع ونفهم لا روكيت كاشي نتاعو اللي هو ما عرفش يقولها خاطر ما جوست يعرف كان satisfaction نتاعو. Donc un troisième point c'est faut faire attention aux relations toxiques. اليوم كلمة pervers narcissique يسر لموضة يسر على مود. كيفاش يسميوه هو pervers narcissique بالعربي حاسين ما ندري شنو هي النرجسي. جون ريغول على خاطر العباد الكل يحطوا في التكيه هذه على برشا عباد اما راهو بالحق y en a beaucoup. Il y a beaucoup de personnes qui sont dans cette perversité المنحرف النرجسي voilà في هذا الانحراف الكومبورتمونتال dans la relation à deux. اما اسمعوا بالكدا شنو باش نقول لكم ونجموا on traite ça dans un autre live. راهو une personne احنا هنايا انا ما نحبش التكيه نتاع هذا بيرفير نارسيسيك خاطر سي ايدنتيتير يعني تقولش عليه هو كان بيرفير نارسيسيك ماهوش عبد ماهوش ولد امه ماهوش صاحب صاحبه ماهوش استاذ ماهوش بي دي جي لا هو برشا حاجات سي با ايدنتيتير سي ان كومبورتمون سي ان تري دو كاركتير اللي عنده. كيفاش باش يكون هذايا كيفاش ما تنقولوا اتونسيون او ريلاسيون توكسيك pour faire bref معناتها pour faire court خاطر ماهيش سيانس معناتها موجهه في السنس هذايا لكن عباد هذوما هما ils manquent de confiance في رواحهم ils manquent d'estime في رواحهم et donc ils vont تتذكروا triangle dramatique de Karpman. Ils sont dans cette posture là في triangle de Karpman et ils cherchent une victime inconsciemment bien sûr. الفيكتيم شنو باش يعملوا لها ils vont la rabaisser يعني انت باش تجيب حاجه هكا ظهرت لك محلاها وحاجتك باش تكون يشجعك باش يقول لك شنو اللي تعمل فيه كعبه ليه وانت باش تنجم اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc c'est quelqu'un qui ne va pas être dans l'encouragement qui ne va pas être dans la bienveillance وقت باش يحكي معاك اللي باش يقلل من شأنك باش يقلل من شأن الحاجات لي زاكسيون اللي باش تعملهم وهذا على لونغ باش يخلي العبد يكون يفقد ثقته في روحه يولي يغزر روحه موشي ميشان يفقد الاستيم نتاعو معناتها الاستيم دو سوا هي تقدير الذات معناتها ما عادش ينجم لا فالور نتاعو بالنسبه ليه هو ما عادش يصح لحتى شيء et ça peut devenir très très dangereux. Donc il faut vraiment faire attention et détecter les signaux pour pouvoir s'éloigner de ces personnes. علاش على خاطر الا كان لا بيرسون عاودوا نرجعوا هوني نحكيو على لو ديني اللي حكينا عليه شويه الا كان الشخص ماهوش واعي باللي يعمل فيه انت ما تنجمش تبدلو. دونك هنايا sauf qui peut en fait الله غالب معناتها الا كان si c'est toi ou si c'est moi eh ben ça sera moi على خاطر انا ما نجمش نبدلك وانت ما تحبش تسمع الكلام اللي نقول لك فيه مش ما تحبش تسمع كلامي ما تحبش tu considères الحاجات اللي انا نقول لك فيهم خاطر انا نحبك ونحب نعاونك لكن انت tu refuses ça. Ou généralement les victimes sont des personnes très proches على خاطر en fait on est tenu par le chantage affectif علاش خاطر الفيكتيم هي زاده فيكتيم عندها une blessure ماهيش مداويه. Donc c'est ça le point faible نتاع la victime et c'est ce que celui qui est dans cette perversion
narcissique perçoit fissa عند العبد il va faire le beau etc. pour gagner la confiance et l'affection تاع العبد هذاك ومن بعد il va lui soutirer son énergie et ça veut vraiment dégénérer et devenir très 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 grave pour les personnes qui subissent ça. Dernière étape, donc une fois on a conscience de tout ça, et ben se lancer. On se prémunit, احنا كي ناخذوا des risques. مش معناتها ريسك كالكولي، معناتها انا وقت اللي نجي نخلي ولدي في الدار يبدا قاعد يحبي نعرف اللي هو باش يتيح وباش يحاول يقف، لكن نخليه ياخذ لو ريسك هذا، نسكر لي بريس، نحط بارة مع الباب باش ما يخرجش من البيت هذيك، نجم نحط مخدة في القاع، نحي التواول نحي لي بيبلولي عاود ناخذوا بالاسباب والباقي ونتوكلوا على ربي. دونك كي نقولوا احنا ان سو لانس مش معناتها وي فازي اون بلونج اون سي با او اون فا، لا لا لا، هذاك علاش نعملوا un projet personnel et professionnel. Avec Alech, on fixe des buts et des objectifs, étape par étape. Alors, quel est mon premier objectif? Les indicateurs de mesure نتاعي باش نعرف روحي خلطت والا لا؟ شنو les moyens اللي عندي؟ شنو اللي لازمني؟ شنو اللي ناقصني؟ Et à chaque fois, c'est un apprentissage très enrichissant. وصدقوني وقت اللي واحد il se centre على روحه مش معناتها ما عادش يهمه في الاخرين، صدقوني ما عادش عنده الوقت باش يكريتيكي الاخرين. ما خاطر سي تري فاسيل دو دير هذيك شو كيفاش تصور، ما تصور صغيرك مثلا يجيب لك تصويره وانت في بلاصه تقول له يعطيك الصحه، tu pointes directement du doigt شبيه هذا وجهه هكا وشبيه خشمه هكا نو نو، félicite le d'abord. اللي في الريشيرش ويحضروا في لي سوتنونس مهما كان معناتها ولا في لي بريزونطاسيون يعرفوا واش معناتها ان فيدباك كونستركتيف، ان فيدباك اون ساندويتش يعطيك الصحه على الاخر. والحاجات هذوما تنجم راهو تحسن فيهم ما راهو يعطيك الصحه. يعني احنا on a cette tendance à pointer du doigt directement ce qui ne va pas, ce qui ne marche pas, et ça il est quand c'est fait systématiquement, et ben ça brade la confiance de la personne في روحها على خاطر هي تسمع انكونسيامون لو ميساج ما عندكش الحق تغلط، كوم يسمع فيه ديما كل حاجه تعمل فيها غلطه، كل حاجه تعمل فيها ماكش تعمل فيها بالكدا. من بعد شنو باش يولي يعمل؟ il impute ça sur sa propre personne، يولي هو خايب، هو ما يعرفش يعمل، وهو ما يصلح لحتى شيء. دونك on peut donc اول حاجه نعملوها جينيرالمون العباد كي نون با تري كونفيونس في رواحهم، حتى سا سوفوا حتى في البوستور، وقت اللي يجي واحد يطلب منك حاجه باش يقول لك حاجه يبدا ركروفي هكا راسو شويه لا بيتيت فوا. نو travaillez votre posture، respirez déjà voilà et مش bomber le torse معناتها d'une manière تاع شوفوني، لكن voilà rectifier sa posture, se tenir droit, s'accepter comme on est, dire ok on y va, se prémunir, prendre ses précautions، يعرف يهز زاد الفليجه ما يعبيهاش برشا خاطر نجم في الطريق يلقى روحه يزمو يتعلم دي زوتي اخرين باش يحطهم في الفليجه نتاعو. c'est bien aussi معناتها de son rapport à soi, son rapport à son corps، peut-être faire une activité physique, bouger, faire de la marche. انا نقول لكم هكايا وانا لتوا كل مره نحب نعمل سبور وما بنقالوش وقت، ما est-ce que c'est réellement une question de وقت de temps? Pour moi c'est surtout une question de priorité. Il faudra que je m'y mette moi aussi. حاجه الاخرى créer des repères mentaux، حاجه في ذهنك في البروغراماسيون نورولينغويستيك نسميوها ancrage، mais on s'en fout، l'essentiel c'est شنية هي مش شنو اسمها. à chaque fois اللي تحس روحك tu vas flancher، تحس روحك ما عندكش confiance في روحك، قبل ما تبدا tu entames حاجه اقعد مع روحك، حط لي كاليتي نتاعك، لي كومبيتونس اللي تحب اللي تعرف تعملهم، مي سورتو تذكر في الكورسوس دو في نتاعك يظهر لي il est impossible انك تكون ما عملت حتى نجاح في حياتك. خمم في النجاحات لي سوكسي اللي صاروا في حياتك لي ريوسيت، وخمم وقتها شنو عملت، شنو هي لاتيتود كو تو او قبل، مش بيان سور فرحت وقت اللي نجحت، لا مش كيفاش عملت باش وصلت. نقول نحن اوني دون لو كومون، شنو هي الحكايه اللي حكيتها لروحي، شنو هي الديمارش اللي عملتها كون جي فيكسي ان اوبجيكتيف، اسكو il était réaliste ولا لا، والا نقول لا انا توا نحب
ناخذ الدكتوراه نتاعي توا وانا مازلت في الباك، كيفاه تحب تاخذ الدكتوراه وانت مازلت ما عملتش لو كورسوس الكل. داكوغ دونك لي زوبجيكتيف نتاعنا لازمهم يكونوا رياليست. دونك وقت اللي جو نتذكر دي ايفينمون قدم صاروا اللي انا تيان والله يا اخي انا عملت الحاجه الفلانيه والحاجه الفلانيه والحاجه الفلانيه اي سا مارشي و دونك علاش سا با مارشي. شنو عملت انا وقتها؟ تيان والله وقت جو مسوي كونسونطري نقصت من الفيسبوك ومن الافلام ومن الخرجه وحطيت مخي وقريت بالكدا يا اخي سا دوني سي فروي. دونك il s'agit aussi de revoir ses priorités. Bonjour Amoula. باهي فما une question تنرجع لها juste من بعد خاطر je peux pas répondre tout de suite. Donc soignez votre posture, respirez et dire ok madame en fait on peut partir du principe aussi madame فما عباد اخرين عملوا مره حطيت ان بوست راهو وقت النجاح نتاع الاخرين ماهوش انديكاتور اللي انت ما تعرفش تعمل، بالعكس انديكاتور اللي انت زاده تنجم تعمل خاطر انت انسان كيفك. لا ديفيرونس كي في لا ديفيرونس هو في الطريقه اللي عملتوها، كيفاش هو عمل باش خلطت وانت كيفاش عملت باش ما خلطتش تو سامبلومون. داكورد. والحاجه الاخرى كيما قلت لكم دونك وقت اللي تخموا في حاجه كيما هكايا ديما ارجعوا لها. وقت اللي تحس روحك تبا هكا باش ترخ شويه لا تذكر لي ريوسيت نتاعك قول ولا مي جي في دي شوز دونك جو بو انكور ريفير دي شوز. والحاجه الاخرى كيما قلت لكم براتيكي لوتو ديريزيون راهو معناتها الى مش معناتها نقردوا روحنا كيما قلت لكم لكن اوكي سي با غراف غلطت اوكي غلطت يا لا سي با غراف ما تحب تضحك عليا هي نضحك حتى انا على روحي معاكم معناتها سي با ان بروبليم. اذا كان بالحق حاجه تضحك ايه الحكايه تتعدى معناتها. وكما يقول نيتشه tout ce qui ne nous tue pas nous rend plus fort. À partir du moment اللي مازلنا حيين on peut toujours renforcer notre estime de nous-mêmes, toujours renforcer notre confiance en nous-mêmes et avancer. Donc, femme a une question, comment regagner la confiance en soi après avoir été victime d'un père narcissique? الحق هوني ما نجمش نجاوبك توا على السؤال هذا. ما نجمش حتى باللي باش نقول لك معناتها نجم نعطيك دي بيست نجمو نعملوا اون سيونس معناتها كيما قلت لكم sur ça. Mais ça reste très personnel parce que les blessures, le vécu, il est très personnel. Et معناتها يمكن فما حاجات اللي يلزمهم يوضحوا أكثر باش الخدمة تكون عليهم. أول حاجة يمكن أنه تسامح روحك اللي أنت ما تنجمتش تمنع روحك في وقت من الأوقات. على خاطر le pardon, c'est d'abord se pardonner à soi-même de ne pas avoir été capable de se défendre. على خاطر المحبة تعمي، على خاطر la situation تنجم تمنع انه العبد يخرج من معناتها من الوضعية ومن العذاب اللي هو فيه، على خاطر زادة وقت اللي يحب يخرج il manque de confiance في روحه باش يخرج، على خاطر la blessure d'abandon de rejet تعاود تتحير ويولي يسخير روحه وهو ما عادش عنده حتى قيمة باش يعاود يتحب مرة أخرى. معناتها هذه كلهم حاجات. أول أنا بالنسبة لي ça reste très personnel. أول حاجة أني نسامح روحي اللي أنا ما شفتش je n'ai pas vu la chose venir خاطر c'est très pervers alors ça vient très doucement et وقت اللي نفيقوا on est déjà dans le piège. donc pardonne-toi ولا pardonne la personne اللي عاشت هذه. أول حاجة إذا كان وصلت خرجت من situation أنها تسامح روحها اللي هي ما نجمتش تمنع روحها وقتها. أنا قلت لكم معناتها سي بوتيت با المومون معناتها ما نجمش الوقت وفي إن شاء الله مرة أخرى إذا كان أبعثوا لي يقولوا لي إذا كان تحبوا نعمل une séance sur ça on peut le faire. alors فما شكون يقول لي علاش ما يقراوش صغار la matière développement personnel pas tous les parents aptes à faire ça. صحيح c'est vrai والله فما beaucoup de d'enseignants تويكا قاعدين ما حتى كان ما يقريوش ديفلوبمون بيرسونيل قاعدين يستعملوا في دي زوتي دو ديفلوبمون بيرسونيل باش يثمنوا القدرات نتاع الصغار. نجم كما قلت لكم نعملوا اون سيونس نتاع كيفاش نجموا شنو الحاجات اللي نجموا نعملوهم مع صغارنا يعني باش نقويو لهم في الكونفيونس نتاعهم وفي الاستيم رواحهم.
il n'est jamais trop tard على خاطر les parents ils prennent conscience اللي هما قاعدين reproduisent un schéma ماهوش صحيح برشا ماهوش الشيما اللي هما راضيين عليه. Il y a toujours un moyen de se remettre en question, de se pardonner, de demander pardon et d'apprendre à faire autrement. هذا هو le développement personnel. Le développement personnel ماهوش le chemin pour devenir un super héros ou une personne parfaite. C'est d'être toujours en quête d'amélioration, d'accepter de se tromper, d'accepter de découvrir كل مرة حاجة جديدة ماهيش باهية ماهيش صحيحة فينا. خاطر مش كي صلحت حاجة سايي وليت أنا une personne parfaite. loin de là. نبدا من روحي معناتها برشا حاجات يمكن نحكي فيهم معاكم ونقول لكم هاو لي ريكومونداسيون ا فير ونعرفهم. وساعات لو كادر دو ريفيرونس نتاعي يغلبني ونغلط ونرجع نلوم روحي شويه من بعد ما نقعدش ياسر على الاطلال نعاود نصلح اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا هو لو تشالنج اللي انا خديته مع روحي في حياتي اي سا باي بور موا. علاش يظهر لي على خاطر je suis vraiment dans la vérité et dans l'authenticité مع روحي. معناتها وقت اللي بديت ديمارش هدايا جي اكسبتي اني نقول الكلام روحي كلام ماهوش مزيان اللي هو صحيح على روحي وقبلت هدايا. قبلت اللي انا مانيش بارفيت. تعبت برشا. قبلت اللي انا نولي عندي كوتش لداخل معناتها والكلنا راهو ينجم يكون عندنا اللي هو يخرج ويلقني ما يقول لي اوكي انت تغششت من هذاك وذاك ما راهو حتى انت عملت هكا وهكا والا يمكن كان تشوف طريقه الحكايه بطريقه اخرى راهو تنجم تقراها دونك وتحسها بطريقه اخرى وتتعامل معها بطريقه مختلفه. جوست باش نكمل السيونس نتاع اليوم avec la dernière question du challenge اللي ما نسيتكمش راهو باش نشوف لي كومونتير نتاعكم الكل ونوعدكم اللي بعد الكونفينمون بقدره ربي je maintiens les deux séances, la séance gratuite pour des personnes qui ont suivi, qui ont répondu à toutes les questions du challenge en fait. Donc السؤال الاخراني بعد ما قلنا شنو تحب انت شنو عايش اسكو ساتيسفي ولا لا وكيفاش تحب تكون السيتواسيون و اسكو السيتواسيون اللي باش دخلت لها تقلقك انت ولا تقلق العباد الاخرين شنو هما لي مويان اللي حاجتك بيهم شنو هو اللي يمنعك. La dernière question, c'est on va aller directement dans l'action. شنو هما ثلاثة أول حاجات تنجم تبدأ بيهم les trois premières actions que tu peux commencer à faire tout de suite باش تنجم تخلط للobjectif نتاعك باش تخلط السيتواسيون اللي تحب عليها. Bien sûr باش تخلط السيتواسيون اللي تحب عليها يمكن لازمك تعمل برشا حاجات وهنايا اللي قاعدة نقول لكم فيه اللي لازم نحطوا un plan d'action. Donc أنا ندعوكم je vous invite à faire la liste de شنو هما ثلاثه حاجات ثلاثه كهو توا اللي تنجموا تبداو تعملوهم باش تنجموا تقدموا sur le chemin اللي باش يهزكم لي سيتواسيون اللي تحبوا عليها وتوا بشويه بشويه تلقاو لي autres étapes وحدكم خاطر vous êtes les seuls connaisseurs de votre vérité et les seuls connaisseurs de vos ressources des moyens اللي عندكم باش تنجموا تخلطوا اللي تحبوا عليه. bien sûr هذا كله تسخير وتقدير من عند ربي يعني ماناش باش في الطريق راهو جوست حاجه نحب نقولها لكم بارابور aux objectifs et aux visions اللي نحطوهم راهو مش على خاطر احنا حطينا ان اوبجيكتيف ولا قلنا هاو سيتواسيون اللي نحبوا عليها اللي احنا باش نخلطوا لها 100%. كما يقولوا l'important c'est pas la destination mais c'est le voyage. خاطر نجم في الطريق وانتي ماشي لك البلاصه هذيك يعرضوك حاجات اخرين ما اشب ما احلى plus intéressantes qui te parlent اكثر qui t'interpellent اكثر et donc وقتها c'est un choix تقول tiens si je n'avais pas fait ce chemin je n'aurais pas découvert cette porte ou cette opportunité. هذاك علاش واحد يسعى باش c'est dans le mouvement اللي الحاجات الباهيه تجي جوست احنا نتحركوا ونتعلموا نكونوا on développe notre sensibilité aux signes de la vie اللي يعرضونا باش نجموا معناتها كيفاش نقولوا معناتها نغتنموا الفرصه نتاعهم on les exploite voilà les opportunités اللي جاو قدامنا باش نجموا يكون عندنا ان chemin de vie اللي نكونوا راضين عليه au maximum نهار اللي كل واحد باش يمشي لفوق.
نحبكم برشا. Encore merci de votre présence pour vos questions aussi. اللي عنده اقتراحات نتاع دي تيماتيك، انا عندي الليسته هنيه نتاع لي تيماتيك، كل مره نقول هاي هذه خدمتها هذه ما باش نخدمها. Donc je vous souhaite une très belle journée, une très belle reconduction du confinement خاطر supposé اليوم اخر نهار ما عندنا جمعتين اخرين. Et je vous donne rendez-vous demain inchallah كالعاده pour une nouvelle thématique. N'hésitez pas à me donner vos feedbacks, vos recommandations, vos suggestions, vos idées, et nous vous souhaitons bonne journée et à demain. Bye bye.